Sud Afrique. الاخرين ما تفرجتهمش parce que كان عندي ماتش. كان عندك مقابله. و est-ce que كاين اللي يقولوا بالك on a manqué de chance، تاع واش رايك انت؟ Déjà في la phase défensive contre Sud Afrique كانت شويه، شفنا بزاف فراغات في الدفاع، راك فاهم. غانا كنا bien. Ça va، خير من premier match. و justement هادو les carences défensives، اللاعب تاع المنتخب الوطني ما يقولوا il est porté vers l'avant، est-ce que انت تشوف روحك ال profil تاعك il est adéquat l'équipe هذه؟ نعم، parce que même انا ال football اللي تعلمته نلعبوا لقدام. Mais football plus technique. Voilà، en plus كنا نلعبوا بلا gardien كي كنت في l'académie، اسمها obligé تلعب لقدام. و justement هادي تاع بلا gardien، est-ce que ça t'a servi انت en tant que défenseur؟ مليحة parce que كنا ما كانش عندنا gardien. Obligé عليك défendre، obligé ما تخليش l'adversaire يتيري من بعيد، مليحه. تما تتكل على روحك، voilà. ومن بعد كي يكون عندك gardien تكون plus à l'aise. Exactement. قول لي بارادو، donc l'académie هادي c'était prévu عندك 7 سنين de formation، انا 6 سنين فاتوا من la création de l'académie، كاين des joueurs qu'on a perdu de vue شويه. Bon، رانا نهضروا عليه، كاينين bon quelques-uns، كاين اللي يقول لك بالك ça a été un échec l'académie هادي، انت واش تقول؟ لا لا لا، ما pour moi مازال هما ما مخسرين والو، parce que عندي تاني صاحبي راه في فرنسا، ايبو. جمال، عندي زوج تاني راهم في الاربعه في première division، عبد الله وعبد الله تاني مودن ودواجي، وواحد اخر تاني انيس بن رابح راه في الاربعه، والاخرين راهم في l'équipe première في بارادو. Normalement ما همش راح يبقاو حياتهم كامل تما. تما يقدروا رايحين يخرجوا. Mais حنا كي نتفكروا، نولي معاك شويه كما يقولوا l'arrière، نتفكروا كاع دوك les سانيا 4 5، ملعب تاع حيدرا، كان الانصار كما يقولوا يجوا en force يتبعوكم. كيفاش كنت انت en tant que joueur؟ شحال كان عندك ذاك الوقت؟ 14، 15؟ هكاك. كيفاش كنت تعيش هذاك اللحظات؟ مليحة بزاف. ما دركا كون يقولوا لي تعاود ترجع تلعب ماتش ولا غير نرجع. ترجع. C'est تما c'est بالك est-ce que هذاك l'enthousiasme تاع الشعب ما دارلكش pression بالك؟ لا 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 لا، pas du tout. مليحة par contre كي تكون تلعب مع les supporters، العياط الهول تساعدك، مليحه. وفي la formation واش كان يقول لكم المدرب هذاك الوقت كي تشوف هاد parce que تحبوا لا تكره، بالك c'est une pression supplémentaire aussi يستناوكم؟ لا لا لا، حنا ما كانش يهضرنا كامل على les supporters، كان يقولنا برك كي تصرا حاجه في les tribunes وكلش، يقول ما تكونسونطريش معاهم، تبقى مكونسونطري في الماتش تاعك وخلاص. وكيفاش تشوف l'avenir تاعك تا دوكا؟ دركا كيما قلت لك راني ف l'IRS. Prêté برك، est-ce que تما راني prêté. Donc لو كان supposons نقولوا ال club يهبط en deuxième division، تريح ولا تروح ولا كيفاش تشوف؟ والله ما على بالي، parce que انا بروبوزاو لي باش renouveler باش نزيد نقعد معاهم، دركا ما على باليش من la fin saison. شكون اللي يجيريك انت دوك؟ C'est زطشي اودون؟ راني تاع بارادو. بارادو، donc هو اللي، وانت l'objectif تاعك، خلينا دوك هذا ما على بالكش، mais انت واش راك حاب؟ Un joueur professionnel toujours il a tracé بالك une ligne كيما يقولوا، واش راك حاب انت en plus؟ انا راني حاب نروح لل club خير من l'IRS، نزيد progresser فيه ونزيد بالك موراها نزيد نروح لل club خير عليه، وهذا هو. نقولوا عندك la tête sur les épaules.